اول شي سويته انه حطيت مي على النار، بعدين انطرته لحتى غليت، وبعدين جبت المعكرونة بس ما لقيت اشكال اللي كان بدي اياهن، فبس لقيت هيدا الشكل، وبعدين حطيت المعكرونة بالمي. وبعدين بلشت حركن، وهلأ جبت المصفاية وحطيت فيها المعكرونة، وهون حطيت 3 معالق كبار مايونيز. وبعدين حطيت معلقة كبيرة خردل. فتحت علبتين تون وحطيتهم معه. وبعدين قصيت الحامض وعصرتهم.